وبالذات افلامه. وعشان اعرفك ادراك واحد زي محمود المليجي لنفسه ولقيمته كفنان، مخرج اجنبي اسمه روبرت بيروش بيجي مصر وبيعمل فيلم اسمه وادي الملوك. قصه الفيلم دي بتحكي عن تاجر اثار مصري بيهرب اثار، وبيجي مواطن اجنبي من بره هو اللي بيقول له لا، ازاي تهرب حضاره بلدك واثار بلدك؟ قال ايه؟ الاجنبي هو اللي هيعلمه ازاي ما يسرقش حضاره بلده وتاريخه. المهم المخرج روبرت بيروش بيختار محمود المليجي لدور تاجر الاثار وبيطلب يقعد معاه. محمود المليجي لما بيعرف الحكايه منه بيقول له لو هتعكس الروايه وتخلي المصري هو اللي يقول للاجنبي ما تسرقش اثار بلدي انا معاك، لو مش هتعمل كده انا هرفض. وفعلا رفض محمود المليجي الفيلم، وبيحكي محمود المليجي الموقف ده في التلفزيون عادي ومحدش احتفى بيه او اهتم او حتى شكر. وشوف يا شقيق مأساة المليجي مع المنتجين في انه يعمل ادوار تانية غير الشر وصلته لفين. بيحكي في مرة الفنان الكبير نور الشريف انه في سهرة تلفزيونية وهو بيعمل مشهد مع محمود المليجي، تقريبا المشهد كان محتاج ان المليجي يبقى قالع فيه هدومه، فشاف نور ساعتها اثار جروح على ظهر محمود المليجي وبيقول له ده من ايه ده يا استاذ؟ قال له ده من مشهد السحل في فيلم الارض اللي هو بتاع الارض العطشانة. المهم بيكمل نور الشريف ويقول انا سالت الاستاذ المليجي بعدها انت ليه بعد فيلم الارض اللي كان نجح جدا فيه والناس كلها اشادت بدور المليجي ما غيرتش جلدك وبقيت تنقي اعمالك بدل ما انت بتشتغل كتير كده واعذرني بتعمل ادوار يعني ما تليقش بقيمتك كمحمود المليجي؟ قال له انا فعلا بعد فيلم الارض قلت المنتجين هيبداوا يتهافتوا عليا بالادوار الطبيعيه ويدوني مساحات اكبر في الافلام، لكن اكتشفت ان كل واحد فيهم قال لك ان المليجي بعد فيلم الارض هيعلي اجره اكتر واكتر علينا وهيتمرع علينا فما تكلمهوش احسن. فبقيت اقبل باي حاجه بتجيلي فورا عشان ما اقعدش في البيت واقول لهم اهو انا موجود ومتاح. المليجي علاقته بكل زمايله الانسانيه كانت عظيمه لدرجه التبجيل، كلهم